بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحمن الرحيم. يا الله يا الله، يا ملك القدوس. يا الله يا الله، يا رحمن الرحيم. يا الله يا الله، يا متكبر. يا الله يا متكبر. يا الله يا متكبر. يا الله يا علي. يا الله يا علي. يا الله يا علي. يا الله يا جليل. يا الله يا جليل. يا الله يا جليل. يا الله يا وارث. يا الله يا وارث. يا الله يا وارث. يا الله العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. لا إله إلا الله والله أكبر، وسبحان الله والحمد لله، واستغفر الله الذي لا إله إلا هو الأول والآخر والظاهر والباطن، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الملك القدوس. يا رحمن الرحيم. يا ملك القدوس. الله الله يا الله الرحمن الرحيم. يا الله يا قابض. يا الله يا باسط. يا الله يا مذل. يا الله يا قابض. يا الله يا باسط. يا الله يا مذل. برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شاني كله. لا إله إلا أنت. اللهم لا تجعلني بدعائك شقيا وكن لي رؤوفا رحيما، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحمن الرحيم. يا الله يا الله، يا ملك القدوس. يا الله يا الله، يا رحمن الرحيم. يا الله يا الله، يا متكبر. يا الله يا متكبر. يا الله يا متكبر. يا الله يا علي. يا الله يا علي. يا الله يا علي. يا الله يا جليل. يا الله يا جليل. يا الله يا جليل. يا الله يا وارث. يا الله يا وارث. يا الله يا وارث. يا الله العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. لا إله إلا الله والله أكبر، وسبحان الله والحمد لله، واستغفر الله الذي لا إله إلا هو الأول والآخر والظاهر والباطن، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الملك القدوس. يا رحمن الرحيم. يا ملك القدوس. الله الله يا الله الرحمن الرحيم. يا الله يا قابض. يا الله يا باسط. يا الله يا مذل. يا الله يا قابض. يا الله يا باسط. يا الله يا مذل.
برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شاني كله لا إله إلا أنت. اللهم لا تجعلني بدعائك شقيا وكن لي رؤوفا رحيما، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحمن الرحيم يا الله يا الله، يا ملك القدوس يا الله يا الله، يا رحمن الرحيم يا الله يا الله، يا متكبر يا الله يا متكبر يا الله يا متكبر يا الله، يا علي يا الله يا علي يا الله يا علي يا الله، يا جليل يا الله يا جليل يا الله يا جليل يا الله، يا وارث يا الله يا وارث يا الله يا وارث يا الله، العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. لا إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله والحمد لله واستغفر الله الذي لا إله إلا هو الأول والآخر والظاهر والباطن يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا أنت رب العرش العظيم، لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم، لا إله إلا أنت الملك القدوس، يا رحمن الرحيم يا ملك القدوس. الله الله يا الله الرحمن الرحيم، يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل، يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شاني كله لا إله إلا أنت. اللهم لا تجعلني بدعائك شقيا وكن لي رؤوفا رحيما، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحمن الرحيم يا الله يا الله، يا ملك القدوس يا الله يا الله، يا رحمن الرحيم يا الله يا الله، يا متكبر يا الله يا متكبر يا الله يا متكبر يا الله، يا علي يا الله يا علي يا الله يا علي يا الله، يا جليل يا الله يا جليل يا الله يا جليل يا الله، يا وارث يا الله يا وارث يا الله يا وارث يا الله، العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم.
لا إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله والحمد لله واستغفر الله الذي لا إله إلا هو الأول والآخر والظاهر والباطن يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الملك القدوس. يا رحمن الرحيم يا ملك القدوس الله الله يا الله الرحمن الرحيم. يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل. يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شاني كله. لا إله إلا أنت. اللهم لا تجعلني بدعائك شقيا وكن لي رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن الرحيم. يا الله يا الله يا ملك القدوس. يا الله يا الله يا رحمن الرحيم. يا الله يا الله يا متكبر. يا الله يا متكبر. يا الله يا متكبر. يا الله يا علي. يا الله يا علي. يا الله يا علي. يا الله يا جليل. يا الله يا جليل. يا الله يا جليل. يا الله يا وارث. يا الله يا وارث. يا الله يا وارث. يا الله العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. لا إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله والحمد لله واستغفر الله الذي لا إله إلا هو الأول والآخر والظاهر والباطن يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت الملك القدوس. يا رحمن الرحيم يا ملك القدوس الله الله يا الله الرحمن الرحيم. يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل. يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شاني كله. لا إله إلا أنت. اللهم لا تجعلني بدعائك شقيا وكن لي رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين.
يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن الرحيم يا الله يا الله يا ملك القدوس يا الله يا الله يا رحمن الرحيم يا الله يا الله يا متكبر يا الله يا متكبر يا الله يا متكبر يا الله يا علي يا الله يا علي يا الله يا علي يا الله يا جليل يا الله يا جليل يا الله يا جليل يا الله يا وارث يا الله يا وارث يا الله يا وارث يا الله العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم لا إله إلا الله والله أكبر وسبحان الله والحمد لله واستغفر الله الذي لا إله إلا هو الأول والآخر والظاهر والباطن يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا أنت رب العرش العظيم لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت الملك القدوس يا رحمن الرحيم يا ملك القدوس الله الله يا الله الرحمن الرحيم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شاني كله لا إله إلا أنت اللهم لا تجعلني بدعائك شقيا وكن لي رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين